ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة ان شاء الله هيكون مشتريات، بس في ملحوظة صغيرة ان الاسعار دي يا جماعة من حوالي 2 أو 3 سنين تقريبا، فالاسعار دي طبعا اكيد اتغيرت كتير دلوقتي. فقلت بس اقول لكم اول حاجة جبت الكوتشي ده ليورو، كان ساعتها طبعا عندها تقريبا 2.5 أو 3 سنين، وده كان سعره 70 جنيه بس. زي ما انتوا شايفين هو لونه ابيض كده، وكان عليه كلمة سمايل. فكان شكله حلو جدا، وكان على مقاسها، فقلت بس اعرفكم ان الاسعار دي متغيرة. جبت ايه للبيت؟ اول حاجة جبتها كده اللفتين دول وريتهم لكم، اروبة. الواحدة كانت ب3 جنيه ونص علشان كان اللي عندي خلصوا. تاني حاجة بقى جبتها كده، جبت لفتين سحريين. عايزة اقول لكم الليفة دي فعلا فعلا اختراع روعة، بترجع الحاجات جديدة. انا استعملتها في ايه هقول لكم حالا. كنت بقول لكم بقى على استعمالاتي للليفه التحفه دي. عايزه اقول لكم استعملتها في ايه بقى. في الحيطان، بترجع بجد الحيطان نظيفه، وتشيل اي بقع قلم رصاص او جاف. انا جربتها في الرصاص عشان يارا كانت بتشخبط لي على الحيطان دايما، لسه ما جربتهاش على الجاف، فهجربها بقى عشان الحيطان متبهدله عندي، فما صدقت اشتريتهم وكده. هي مكتوب كمان انها بتلمع تقريبا الحنفيات يعني، بس انا ما جربتش برضو، فهنشوف وهعمل لكم ريفيو عنها، وهننضف مع بعض بيها ان شاء الله الحيطان. بس يا رب افتكر يعني اصور لكم وانا بنضفها وكده، علشان اوريكم قد ايه هي عملية وجميلة جدا. طيب جبت جبت ايه كمان للبيت؟ جبت برضو اتنين بقى من الاختراع برضو الجديد ده ايه ده؟ حامل مكانس بس فردي، يعني بيشيل القطعة الواحدة دي، تشيل حاجة واحدة بس، مقشة مساحة ايا كان. انا اشتريتها علشان الحمام عندي في عندي مساحة، وفي عندي فرشة بلاط السجاد بنضف بيها سيراميك الحمام يعني وكده. فكنت محتاجة حاجة انضف، قصدي اعلق فيها برضو المساحة والفرشة البلاط دي، فاشتريت 2 كده عشان يلمولي الدنيا كده ورا باب الحمام. وهجرب بقى اشوف هيستحملوا ولا لا، بس هي الست قالت لي ان هما بيستحملوا يعني، فهشوف. طبعا بتدخلي هنا المقشة او ايا كان الحاجة عندك بتتركب على طول، فيها لزق دبل فيس علشان تتلزق في السيراميك اللي عندك وكده. دي الواحدة كانت ب5 جنيه بس، مكتوب عليها 7.5 لكن هي ب5. المحل ده حلو قوي، بيبيع بسعر الجملة. طيب جبت ايه كمان بقى للبيت؟ جبت الاختراع ده، بس انا بصراحه فتحت انا ويارا علشان اشوفه. ده كده عباره عن ايه؟ حامل كده للمغارف الكبشات يعني، واطقم التوزيع اللي بتقلبي بيها بقى الطبيخ وكده، بدل ما تبهدلي الرخامه عندك او اي اطباق وتوسخي طبق مخصوص عشان تحطي المغرفه او الكبشه اللي بتطبخي بيها الاكل اثناء عمايل الاكل. لا انتي بتعلقيها هنا كده زي الصوره، وممكن كمان تعلقي حامل الطرطشه. فبجد حلو جدا، كان نفسي في اختراع زي ده من زمان. انا هفتحه برضو واوريه لكم اوضح. اهو كده، ده كده شكله يا جماعه. هو بيتحط كده على الرخامه زي ما هو، وبتعلقي فيه كده، ياخد 4 كبشات. ممكن هنا كمان ياخد حامل طرطشه او غطا حله. وطبعا اي بهدله بقى هتنزل هنا، فطبعا حلو جدا جدا جدا. فانا هجربه، واخترت اللون التحفه الاحمر، اكتر لون بحبه. ده كان سعره 10 جنيه بس. طيب جبت ايه كمان بقى للبيت؟ جبت كمان برضو الاختراع ده. دي كده مفرمة توم مشهورة قوي على الفيسبوك، بتاعها برضو اوريها لكم. فكرتها عجبتني جدا، هتريحني وتسهل عليا كتير، وان شاء الله برضو ممكن اجربها واقول لكم رأيي فيها لو حابين. بصوا كده هي عبارة عن ايه. هي بتفتحي كده الغطا ده، تمام، وبتحطي هنا التوم بتاعك اللي انتي الرؤوس يعني، تقفلي بس عليها كده، هي بتنزلك على طول التوم هنا، يكون خلاص اتفرم بقى. وفيها كده القطعة دي بتتفتح كده، حلوة جدا، زي طبق كده صغنون بيتشال خالص اهو يعني. بصوا عادي بيتشال ويتركب، بتفضي التوم بتاعك كده في الطبق او الحلة، وترجعيه تاني ايه زي ما هو كده. 25 جنيه. فطبعا طالما سعرها غالي الى حد ما كده، يبقى ان شاء الله تكون عملية وتستاهل، وما فيهاش الوان، هو بيبقى اللون الاخضر بس. فانا هجربها ومتحمسة جدا، ان شاء الله هقول لكم رأيي فيها. تمام. طيب جبت برضو ايه تاني للبيت؟ جبت كمان ده كده باسكت للمشابك. حسبي يا ماما.
جبت كده باسكت المشابك ده يا حبايبي، علشان بقيت انشر بقى في البلكونات المناشر وكده، فالمشابك كترت فكنت محتاجة حاجة تلمهم، فجبت الباسكت ده بايد كده يسهل عليا، وعلقه كده زي ما هو بالمشابك في البلكونة، بدل بقى ما افضل احط المشابك في شنطة او كيس واتبهدل بيهم كده، اريح كتير. كان ده اخر واحد، كان سعره 10 جنيه. عايزة اقول لكم حلو جدا وياخد ما شاء الله مشابك كتير. بصوا طبعا ديارة فرحانة بالكوتشي يعني كالعادة ولابساه كده بتتمشى بيه في البيت، مش راضية تقلعه. فالمهم ما علينا. فالباسكت ده كان ب10 جنيه. تمام. طيب هوريكم بقى جبت ايه تاني. جبت بقى بصوا اختراع بجد رهيب، وكان نفسي جدا اشتريه من زمان. جبت دي المفاجأة. دي ايه بقى؟ دي مساحة الازاز للشبابيك الالموتيل، لازاز البلكونات، ايا كان، تحفة. دي بقى تستاهل فعلا تتجاب حتى لو غالية. ليه بقى؟ لان دي تحفة. بصوا انا فتحتها لكم كده، دي بتنضفي بيها الازاز من بره ومن جوه في نفس الوقت. انتوا متخيلين المعاناة اللي كل ستات مصر بيعانوها، واي ست في الدنيا تبقى بتشب كده من الشباك وتعرض روحها للخطر عشان تنظف الشباك؟ لا دي بقى روعة. بصوا هي عبارة عن حبل كده وقطعتين كده فيهم مغناطيس. بحاول اوريها لكم. هي من قوتها انا مش عارفة افتحها. اه لا اهي بصوا مغناطيس قوي جدا اهي. بص اتشالت بصعوبة. هي بتبقى جزئين كده، بتلزقي اول جزء من الشباك عندك من جوه وده من بره، فبالفعل المغناطيس بقى بصوا بيتجذبوا على طول. يعني كان ممكن تعورني من قوتها ما شاء الله. بتمسكي من هنا، كوني رشه طبعا على الازاز بتاع الجلانسة او كده ملمع زجاج يعني، تقعدي بقى تدعكي كده الشباك بينضف من ناحيتين ويبقى بيبرق في نفس الوقت. فبجد متحمسه قوي قوي اجربها. قلت مش هفتحها والله غير لما اوريها لكم. وليها الرباط الطويل ده عشان طبعا تبقى واصل بين الاتنين يعني وكده اهي. وبيجي معاها غيار كمان. ثواني يا يارا ده انا هوريهولكم. شاطر يارا عايزه توريكم الراديو فانا هوريهولكم. بس الاول قلت اوريكم بقى ان دي بصوا بيجي في العلبه كده 2 سفنجه كده صغيره غيار، او لا ده غيار واحد اهو، علشان لما اللي معاكي ده يتبهدل تغيري بيها. لا هما 2. طب كويس. بصوا هما غيارين فطبعا تحفه جدا. دي كان سعرها بتتباع بره ب40 و50، بس انا جبتها ب20 جنيه بس، فطبعا تحفه اهي. ده كده شكلها عشان لو حد حابب ياخد سكرين شوت وياخدها. انا شباك الصاله عندي الالوميتال يعني مقاسه كبير جدا، فاللي هو بعاني في تنظيفه، فدي هتسهل عليا باذن الله. ولو كده نجربها مع بعض واعمل لكم فيديو عن تجربتي معاها، لو حابين اكتبوا لي تحت في الكومنتات. طيب اخر حاجه جبتها للبيت، حاجه بقى بصوا كنت محتاجاها قوي وكان نفسي اجيبها من زمان. اخيرا جبت الحمد لله راديو. انا بحب قوي اذاعه القران الكريم واصوات الشيوخ اللي بتريح النفسيه دول. فاشتريته اخيرا اهو. هو يعتبر جالي هديه على فكره اهو. ده كده تحفه قوي برضو. هعمل لكم ريفيو عنه لو عايزين اهو. نوعه او ماركته اهي اسمها جالون. تمام. حجمه معقول كده يعني صغير شوية، بس ما شاء الله صوته اللهم بارك عالي جدا. بيجي من هنا بقى كده في الايد دي علشان تشيليه منها في اي مكان تنقليه، يعني من الصالة للمطبخ ايا كان. ومن هنا هو كده في هنا بحاول اوضح لكم التصوير في الزرارين دول. ده الزرار اللي بتقلبي بيه البكرة اهي علشان تجيبي بقى اذاعة القرآن الكريم او اي اذاعة تانية بتحبيها. وده زرار علشان الصوت، طبعا صوته ما شاء الله بيبقى عالي جدا جدا اللهم بارك. وهنا ده اللي بيجيب الشبكات التانية، بس طبعا احنا دايما بنخليها على الاف ام اخر واحدة دي. وده الاريال كمان بتاعه طبعا عشان يعدل الشبكة معاكي بيعلى جامد، بس انا مش عارفة دلوقتي يعني اوريهولكم. طيب السلك فين بقى؟ السلك بيجي هنا. بصوا افتحي دي كده. انا طبعا شغلته بصراحة برضو كام يوم، بس كنت محافظة على كل حاجته بحيث اوريكم اهو. هنا الجزء ده بيكون هنا فيه السلك بتاعه عشان تشغليه في الكهرباء يعني. وهنا بياخد كده حجرتين كبار من اكبر مقاس حجرة يعني، علشان لو حبيتي في مرة ان انت تشغليه بالحجرة وتوفري في الكهرباء فبرضو بيبقى حلو معاكي. فبجد ما شاء الله جميل جدا جدا. انصح اي حد يشتريه.
تقدري تنقليه بقى معاكي في اي مكان. وهنا كده المكان ده طبعا بتركبي فيه الفيشه دي كده، يعني بطريقه معينه يعني عاديه خالص، وتوصلي بقى في الكهرباء وتعيشي. فعايزه اقول لكم ما شاء الله بيدي جو وراحه نفسيه رهيب في البيت لما تشغلي كده اذاعه القران الكريم بالنهار وبالليل او وقت الصبحيه الجميل ده. فرهيب ما شاء الله. وفي المطبخ برضو ينوسك، وده شكل كده العلبة عشان لو حد حب يصوره ويشتريه. تمام. فبجد انا يعني انصح اي حد بالراديو بالماركة دي بالذات. تمام. لانها تستاهل، وما شاء الله صوته كويس ونقي جدا. تمام. بس كده. هو ده كان شكل الراديو. قلت بسريعا كده اعمل لكم ريفيو عنه. برضو الريفيو ده ممكن ينزل لكم في فيديو منفصل، بحيث لو في واحدة فيكم حابة تشتري راديو تبقى عرفت عنه كل حاجة. نيجي بقى للحاجات اللي انا اشتريتها لنفسي وكده برضو. طيب جبت ايه بقى لنفسي؟ انا اول حاجة جبتها كده جبت الفرشة دي. كنت محتاجاها قوي وكده وما بلاقيهاش متوفرة دايما، فاول ما لقيتها اشتريتها. دي فرشة كده طبعا للعناية بالقدم يعني. تمام. البادي كير فيها هنا جزء فرشة وهنا جزء حجر عشان تنضفي بيه الرجل، وهنا هو جزئين كده برضو ايه زي صنفرة وكده. انا لسه مش عارفة قوي طريقة استعمالها ايه، بس هجربها ان شاء الله. ممكن نجربها ايه مع بعضينا. هتعجبكم جدا. سعرها كمان رخيص جدا. دي كانت ب10 جنيه بس. انا في محل بيبيعها ب7. فطبعا رخيصة جدا ولونها موف اهو زي ما انتوا شايفين. طيب جبت كمان بقى برضو علبة الروجيجو ده ماركة ايسنس. تمام اهي ايسنس بلاشر اهو. درجته حلوة جدا، اللي هي ولا موف ولا يعني ولا بامبا ولا خوخي، روز فاتح كده اغمق من ظاهر لكم حاجة بسيطة بس رقيقة وجميلة جدا، وريحتها تحفة. ده كان سعره تقريبا 10 جنيه بس، جميل جدا، او 15 يعني مش اغلى من كده اهو. وطبعا ميزتها بقى ان دي عملية تاخديها معاكي في اي مكان في شنطة الميك اب بتاعتك، مش هتاخد منك مساحة او كده في الشنطة. طيب جبت ايه كمان؟ جبت كمان بقى ده كده مقشر البيكنج باودر، مشهور جدا، في منه انواع كتير. انا ده النوع اللي اختي لقيته يعني وجابتهولي. لسه هجربه ان شاء الله وهعمل لكم ريفيو عنه لو طلع حلو وكده. بينضف الوش والانف وكده، بثور الصودا والحاجات دي اهو. ده كده بيبقى شكل عشان لو حد حابب يصوره. ده كان سعره 15 جنيه. تمام. هو عبارة عن باودر كده وليه طريقة معينة في الاستعمال، فان شاء الله نبقى نجربه مع بعض. طيب جبت ايه بقى كمان؟ جبت كمان حاجة مفاجأة بقى. دي كان نفسي فيها جدا جدا من زمان وما صدقت لقيتها بالسعر ده. هي الفلاولس. طبعا ماكينة فلاولس. هي مكنة كده لشعر الوجه والحواجب، حلوة جدا. بدون قلم، تعتبر بالليزر يعني. تمام. دي كده شكل بتاعة الحواجب، ودي كده شكل بتاعة الوجه، حلوة جدا جدا جدا. انا جربتها بصراحة مرة واحدة بس، ومستنية اعمل لكم عنها ريفيو بعد تجربة وقت كويس يعني. ممكن بعد الفيديو ده تلاقوا ريفيو عنهم على فكرة. هم حلوين جدا وسعرهم كمان رخيص جدا. دي كانت الواحدة ب70 جنيه بس. هي بتتباع في المحلات كلها من اول 50 جنيه لغاية 100 وحاجة، 120 130. اكتر من كده يبقى المحل ده مش صادق يعني في اسعاره، وما تشتريش منه يعني غالي على الفاضي. تمام كده. طيب زي ما انتوا شايفين هي ده كده بيكون شكلها اهو. حلوة جدا وفعلا فعلا بدون اي ألم، وما بتحسيش بفرق خالص. مش هقول لكم تفاصيل عنها علشان نعمل فيديو ريفيو بقى شامل وتعرفي ازاي تشغليها وتنضفيها. ورأيي بصراحة وبأمانة فيها، انا طبعا مش بعمل دعاية للمحل اللي جبتها منه، بس هما فعلا طلعوا حلوين جدا. وزي ما قلت لكم سعرهم كانت الواحدة ب70 جنيه بس. اخر حاجة بقى جبتها، جبت كده عباية الخروج دي ليا. هي عباية خروج كده زبور يعني، بس انا جايباها للنزولات القريبة. فاهمين ازاي؟ ثانية واحدة هوريها لكم. اخر حاجة بقى اهو. ده كده شكل العباية زي ما انتوا شايفين. هي جاية من هنا كده بزعبوط ولونها اسود.
فيها من هنا الثلاث خطوط دول زي الاديداس، وهنا برضو 3 خطوط في الدراعين اهو بالشكل ده، وطويلة يعني ما شاء الله طولها برضو كويس اهي. بحاول اوريكم لان الموبايل في الشاحن. هي من تحت بس فيها الحتة دي اللي ما فيهاش السوستة، بس عادي يعني اكيد بنبقى كلنا لابسين يعني بناطيل وكده. اهو كده عجبتني جدا. بس بقى الفكرة ان هي كانت كل المقاس هو ده اللي في المحل، فانا بصيت دلوقتي لقيت مكتوب 3 اكس، واما قستها عايزه اقول لكم لقيتها برضو واسعه قوي، يعني واسعه قوي قوي عليا، وانا بحب الهدوم الحمد لله يعني الواسعه بالذات لو عبايه. فانا مش عارفه اظبطها وكده عند الترزي بحيث تبقى معتدله عليا، ولا واسعه ولا ضيقه، ولا اسيبها كده زي ما هي، لان اختي قالت لي ان هي هتبوظ لو انا ضيقتها، فانا مش عارفه. فاللي عندها معلومه، هي على فكره خامتها ميلتون زي الترنجات الميلتون كده، فاللي عندها معلومه اكيد هتفيدني. هل لو فعلا ظبطتها عند اي محل ترزي هتبوظ ولا مفيش مشكله؟ لان بالذات هي الوسع كله يعني اغلب الوسع من هنا ومن من الحتات دي يعني وكده. فانتوا قولوا لي بقى. وعايزه لكم دي سعرها كان يعني سعر ما يتصدقش، كانت ب80 جنيه بس، فطبعا يا بلاش. بس كده يا حبايبي، هي دي كانت كل مشترياتي. يا رب يكون الفيديو عجبكم. استنوا مني ريفيو عن الفلاولس، وكمان ريفيو عن اللي في ايد يارا دي مساحة الازاز، وكمان ريفيو عن ايه تاني، الراديو يعتبر عملت لكم ريفيو عنه. يعني في شوية افكار حلوة كده استنوها مني. اهم حاجة عايزة لايكات كتير للفيديو ده، واشتراك في القناة وشير، وكمان تعملوا لي لايكات كتير. بس كده اشوفكم على خير بإذن الله، واقول لكم مع السلامة. باي باي.